السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نديروا بايلا الإسبانيا بطريقه مبسطه وكتجي لذيذه بزاف. كنحتاجوا فيها القمرون ولا الكروفيت. كنحتاجوا السمك. كان عندي هنا البكلا وعندي الطون، عندي سمك ابيض ما عرفتش الاسم ديالو. عندنا فواكه البحر، وانا زدت معاهم حتى طريفات ديال الصدر ديال الدجاج حتى هما كيتواتاو معاهم. زدت الفلفل الالوان والجلبانه. هاد الفلفل تزيين وواحد البصله مشلضه وما نساوش القزبر ومعدنوس. في واحد المقلاة من الاحسن الخاصه بالبايلا كنديروا شويه زيت الزيتون، كنخليوها تسخن شويه وكنصوتيوها داك القمرون، كنزيدوا له شويه الملحه في نفس المقله. كنصوتي داك الطريفه ديال الدجاج. هذيك البقايا ديال الكامبا كتعطي مذاق هائل للدجاج، من الاحسن ما نغسلوهاش. كنزيدوا عليهم شويه ديال الثومه، القزبر والمعدنوس والملحه والابزار. كنحاولوا نشحروا كل حاجه بوحدها. دابا غادي نحيدوا هاد الطريفات وكنرجعوا بلاصتهم دوك الطريفات ديال الحوت. النار خاصها تكون شويه مجهده باش ما يطلقلناش الماء. كنعصروا شويه الحامض عليها. كنزيدوا القزبر والمعدنوس وكذلك الابزار والملح. كنزيد شويه الزيت الا كانت المقله ديالنا نشفت، وكنشحروا ديك البصيله مزيان. فاش كتحمر ديك البصيله كنزيدوا عليها الجلبانه. تقدروا تزيدوا الجزر مربعات صغيره وفلفله الوان وصلصه الطماطم.
كنزيد شحال كامل هادشي. وعاد كنزيدو الارز. الارز من الاحسن هذا اللي كيكون هكا مكركب، كيكون الحجم ديالو قصيور. كنخليوه حتى هو يشرب كامل هذيك المقادير. واخا يبدا يتلصق لكم شويه معليش تبقى تحركوه باستمرار. ومن بعد هاد الفواكه البحر كاين بوزروق، قامبه صغيره، كنرجعو داك الدجاج. ودابا نزيدو باقي التوابل. كنديرو الزعفران، اللي عنده زعفران الشعره من الاحسن، اللي ما عندوش يدير العادي. كنزيدو كوري، شويه ديال الابزار، ما نكتروش حيت حنا درنا من قبل شويه. وشويه الكمون. صافي. وكنبلو الا كان المرق ديال السمك ولا ديال الخضار ولا من الاحسن. الا ما كانش ديروا غير الماء غليان. من طبيعه الحال يعني القياس كيكون واحد ديال الروز، جوج ديال الماء. كنزيد باقي ديال القزبر ومعدنوس. صافي كنخليها طيب على خاطرها. كنكون زدت ديك الطريفه ديال الحوت. ودابا كنزيد هاد حتى كيقرب يطيب، عاد كنزيد هاد البزروق. وكنستفو هاد القامبه بالطريقه اللي بغيتو. كنخليوها طيب على خاطرها على النار هاديه حتى كتشرب كامل هذيك المرق. كنزينو بالشرائح ديال الفلفل والحامض، وكنقدموها بالصحه والراحه. هاد الطريقه هي اللي كيستعملوها الاسبان، كتجي ولا ألد، كتجي لذيذه بزاف. جربوها وردوا عليا.